Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Chers élèves, bienvenue sur votre chaîne Biad Mustafa. Aujourd'hui, Inch'Allah, غادي نشوفوا واحد لا فيديو جديد اللي هو غادي يكون التتمة ديال الكوريكسيون ديال بروميير سيري في الاناليتيك دو برودوي سكالير. كنا وصلنا ليكزارسيس 7. دونك جاوبنا على 6 اكزارسيس الاولى. دابا غادي نحاولوا نخدموا ليكزارسيس 7. Il est très importante ou bien il est très important cet exercice. Alors حاجه الله يرضي عليك قبل ما ندير التريتمون ديال هذا ليكزارسيس نبغي ننبه على واحد الحاجه الله يرضي عليكم. فين ما تكون عندكم شي ايكواسيون كوم سا اكس او كاري بلس ايغري او كاري بلس ولا موان شي عدد مضروب في اكس بلس ولا موان شي عدد مضروب في ايغري بلس سي ايكال زيرو، كاين بزاف التلاميذ اين فوا تيشوف ليكواسيون بحال تيقول لك هادي راه سيركل. نو، تقدر تكون هنا عندها سيركل، تقدر تكون لونسومبل في، تقدر تكون عندها بوان. داكوغ، تقدر تكون سو بوان. دونك فوقاش تكون سيركل، فوقاش تكون هنا هاد ليكواسيون خصها ضروري نرجعو على هاد الشكل اكس ناقص شي عدد نسميه الفا او كاري بلس ايغريك ناقص شي حاجه. هنا تقدر تكون ناقص، تقدر تكون زايد، دو ميم فاصون ناقص ولا زايد او كاري ايكال واحد العدد. هنايا حنا الديسكسيون كلها تتكون على هاد العدد. الا كان هاد العدد سوبيور ستريكتومون زيرو بحال 3 بحال 4 بحال غاسين 5، المهم الا كان هذا ستريكتومون بوزيتيف هنا تتكون هادي سيركل. داكوغ. الا كان هاد العدد تيساوي زيرو هنا تتكون عندنا سو بوان يكون لي كوردوني ديالها هما الفا و بيتا. الا كان عندنا تكاق نيجاتيف بحال موان 1 موان 2 هنا تكون عندنا لونسون فيد. علاش؟ لانه هادي راه امبوسيبل، ما يمكنش شي حاجه بوزيتيف زائد شي حاجه بوزيتيف تعطيك نيجاتيف. علاش؟ هذا بوزيتيف لانه هادي بويسونس ليكسبوزون ديالها بير، ليكسبوزون ديالها بير تيكون عندها واحد ليكسبوزون واحد البويسونس ليكسبوزون ديالها بير تكون الريزولت ديالها بوزيتيف. دونك هادي بوزيتيف هادي بوزيتيف، ما يمكنش لاصوم يكون نيجاتيف. دونك الا كان عندنا شي عدد نيجاتيف تنقول لونسومبل دي بوين اي لونسومبل فيد. ما عندناش هنايا شانسون. علاش؟ لانه هنايا فوالا ما نقولش ما عندناش شانسون، مي هنا غير تكون لونسون في لانه هادي ديجا الي امبوسيبل. دونك ميمكنش نلقاو دي بوان لي فيريفي لي هاد ليكسبرسيون. هذاك الشيء علاش تنقولوا لونسون في. دونك على بركه الله نحاول نجاوب. كاين عندنا واحد الحاله في الكاتريام كان في ليكزارسيس. هادي واضحه ملي تكون عندنا شي ايكواسيون مكتوبه على الشكل ا بلس شي عدد مضروب في كوسينوس و إيكغيك كتساوي شي عدد مضروب في سينوس. هنا ديال الله يرضي عليكم الريبريزونطاسيون بارامتريك ديالاش ديال لو سيركل اللي تيكون الغياز ديالها هو هاد العدد اللي مضروب هنا في الكوسينوس و السينوس. وبالنسبه لهاد او بي تيكون هما لي كوردوني ديال لو سونتر ديال هاد لو سيركل. داكوغ. دونك هادي قاعده نعقل عليها. نورمالمون مرات يقدر يعطيك شي سيركل يقول لك اللغه اوميغا ديالها مثلا واحد ولا مثلا 4 0 وغادي يقول لك الغيون ديالها هو راسين 2 مثلا، ويقول لك اعطيني الريبريزونطاسيون بارامتريك. هنا اون فوا يعطيك لو سونتر يعطيك الغيون كتجي ديريكتومون كدير ليه هاد لو سيستيم اكس ايكال كنشد هاد لابسيس 4 بلس راسين 2 كوسينوس تيتا ونشد هاد لورديني 0 0 بلا ما نكتبو بلس كوا الغيون راسين 2 فوا سينوس تيتا ونجي نكتب بوان فيري افيك تيتا ابارتيان. غادي ما ننساش ديما نكتب وراني حددت الريبريزونطاسيون بارامتريك ديال ان سيركل. داكوغ. وهذا ان تي رابيل. دونك قبل ما نبدا ليكزارسيس 7 سي بون. دونك نمشيو ليكزارسيس 7. فوالا ليكزارسيس 7 عندنا الكيسيون 1 شنو غادي نديرو ليها. دونك الفكره قلنا الله يرضي عليكم ديما تكون عندي شي ايكواسيون كوم سا ديما الله يرضي عليكم نحاول نكتب على هذا الشكل هذا اكس موان ولا بلس شي حاجه او كاري بلس ايغري موان ولا بلس شي حاجه او كاري. فوالا حنا الطريقه باش نجاوبو الله يرضي عليكم وهادشي راه درت وشرحتو مزيان. هذا شرحتو في واحد لا فيديو داخل يعني في هذاك لا فيديو كندير فيه الشرح للكور. وملي وصلت لو سيركل شرحت هذه مزيان كيفاش نكتبو على داك الشكل. انا غادي نحاول نجاوبو نذكرو. دونك عندنا اكس او كاري غنجي بروميير كا ندير اون لا x au carré plus y au carré plus 2x moins 6y moins 6 égale 0. اول حاجه نقربوا لي تيرم اللي فيهم x نحدا بعضياتهم. واش غتولي عندنا x au carré plus 2x plus y au carré moins 6y moins 6 égale 0. دونك لي تيرم اللي فيهم x قربنا وحده بعضياتهم، لي تيرم اللي فيهم y قربنا وحده بعضياتهم. من بعد شنو تندير هنا؟ هاد ليكسبرسيون تنطبق عليها واحد القاعده نعقل عليها مزيان.
هاد ليكسبرسيون راه تتبان ليا كتكتب على هاد لا فورما هو نكتبو هنايا كتكتب على هاد الشكل اكس او كاري بلوس ا اكس. حنا ملي تكون عندنا شي اكسبرسيون تتكتب على هاد الشكل شنو تنديرو ليها كنمشيو نديرو نفتح هاد القوس ياك كندير اكس وكون عندي بلوس كندير هنا بلوس كنشد هاد نقسم على جوج او كاري موان هذاك الشيء اللي كاينه نرفعو او كاري نطبق هادشي هنايا. دونك شنو غندير نفتح قوس كنهضر على هاد لو اكس اللي هي لا باز ديال هاد البويسونس كنكتبها هنايا هاد بلوس كنجي ندير بلوس وكنشد هاد العدد اللي مضروب في اكس 2 كنقسمو على جوج ديما تنقسم على جوج 2 sur 2 c'est 1 تنكتب 1 ديريكتومون ندير او كاري موان هاد لو 1 او كاري شحال واحد او كاري هو 1. دونك في الحقيقه شتي هادشي كامل اللي عندنا هنايا راه الا درتي الديفلوبمون ديال هادشي غادي تلقاه تيساوي هذا داكوغ فوالا مزيان. دو ميم فاصون هنايا بلوس هنا عندنا موان دونك شنو ندير ايكغيك موان نشد 6 ديفيزي بار 2 سي كوا سي 3 او كاري موان ديما انا كندير موان سواء كانت هنا موان ولا بلوس كنشد هاد العدد كنرفعو كاري شحال 3 كاري سي 9 راه الا خدينا هادي درنا لها ديفلوبمون و سامبليفينا تولي تخرج لي هي هادي تخرج لنا هي ايكغيك كاري موان 6 ايكغيك و موان 6 ما نساوهاش راه كاين اللي تينسى هاد العدد موان 6 ايكال 0 و هادشي راني درتو هنا غير باش نشرح سي بون. من بعد شنو غادي ندير هاد اكس بلس 1 لو تو او كاري قرب حدا ايكغيك موان 3 او كاري و موان 1 موان 9 موان 6 حسبها موان 1 موان 6 موان 10 موان 6 هي موان 16 موان 16 الا حولنا الجهه الاخرى تولي عندنا 16. نتوما تقدروا تحسبوها غير دقه دقه ما تزربوش x بلس 1 لو تو او كاري بلس y موان 3 او كاري ايكال هاد 16 نقدر نكتبها على الشكل عدد او كاري اللي هو 4 او كاري. كون كانت عندنا هنا 7 ندير غاسين 7 او كاري كون كانت عندي مثلا 5 ندير غاسين 5 او كاري كون كانت عندي هنا 9 ندير 3 او كاري اكسيتيرا. دونك دابا شنو لقيت ان هادشي اللي كاين هنا لي بوزيتيف. دونك في هاد الحاله شنو غادي نقول دونك l'ensemble du point M, l'ensemble du point M, c'est bien des M, X, Y, et le cercle de centre, c'est oméga. Les coordonnées ديالو شنو غتكون كنشد هذا كندير ليه لوبوزي شنو لوبوزي ديال 1 سي موان 1 وكنشد هذا حتى هو ندير ليه لوبوزي بهاد الاشاره ديالو 3 et de rayon R égale ها هو الغيان 4 et c'est terminé. جاوبت على première cas. D'accord. ندوزو دابا للدوزيام كا. بالنسبة للدوزيام كا دو ميم فاسون عندي x au carré نجي نكتب 2 on a voilà donc on a x au carré plus y au carré moins 4x plus 2y plus 5 égale 0 c'est bon. نعاودو نفس الخطوة دونك شنو نجي ندير لي زيكس نقرب وحدة بعضياتهم x au carré moins 4x plus لي زيكري نقرب وحدة بعضياتهم y au carré plus 2y plus 5 égale 0. هادي شنو غادي ندير ليها شوف شنو غندير كندير x moins 4 مقسوم على جوج هي 2 ندير 2 او كاري موان هاد 2 او كاري شحال هي 4 ندوز انا عاوتاني بلوس فتح قوس y بلوس 2 مقسوم على جوج شحال هي 1 لو تو او كاري موان هاد لو 1 او كاري شحال 1 او كاري سي 1 وما ننساش بلوس 5 ايكال 0. من بعد هادوك اللي فيهم او كاري نقربو وحده بعضياتهم بلوس y بلوس 1 au carré moins 4 moins 1 c'est moins 5 et moins 5 plus 5 c'est 0 donc نقدر نكتب ديريكتومون 0 إلا جمعنا هاد الأعداد غنلقاو 0. دونك شنو لقيت هاد هنا لقيت 0 حنا قلنا ملي تلقاو 0 هنا تكون لونسون دو بوان تكون هي واحد البوان. هنا هاد ليكواسيون شنو هي السوليسيون ديال هاد ليكواسيون هادشي شفتو في اللوجيك بصفة عامة ملي تكون عندنا شي ايكواسيون ديال بحال a au carré plus b au carré égale 0 هنا عندنا بلوس ça automatiquement ça donne que هاد a égale 0 et هاد b égale 0. القاعدة هادي يمكن لكم تخدموا بها في لي زيكواسيون
داكوغ. واحد ما كاينش شي بوسيبيليتي واحده اخرى من غير هادي. باش هاد لاسوم يساوي زيرو خاص ضروري هاد لاباس كون تساوي زيرو هاد لاباس كتساوي زيرو. دونك شنو نجي نكتب x موان 2 ايكال زيرو et y plus 1 égale 0, x égale à 2 et y égale à moins 1. Donc, l'ensemble du point m, x, y est, تكتب هاد لا phrase كاملة عندك, l'ensemble du point m, x, y est le point, هي مجرد واحد النقطة, et le point نسميها A, les coordonnées ديالها 2 moins 1. 2 moins 1. D'accord? Très bien. غادي نمشيو لحالة واحدة أخرى, ناخدو شي ورقة أخرى. نمشيو لهاد الحالة. عندي troisième cas. On a عندنا x au carré plus y au carré plus 6y plus 13 égale 0. Voilà équivalent. Les x نقربو وحدة واحدة. هنا عندنا السؤال تاعنا في x في x هو x au carré نخليه. هنا دو ميم فاصون. دونك هنا داكشي راه مرتب. دونك شنو غندير x au carré اللي كتبتها. هنا شنو غادي نديرو ليها؟ غادي نشد نحاول نكتبها سو فورم دين بويسونس. نكتبها كوم سا y بلس ونشد 6 نقسمها لجوج شحال هي 3 وندير لو تو او كاري موان 3 او كاري. شحال هاد 3 او كاري؟ 3 او كاري راه هي 9. دونك هادي كل عوضنا بهادشي اللي كاينه بلس هاد لو 13 ايكال 0. سي ايكيفالون كوا x au carré plus y plus 3 au carré moins 9 plus 13 c'est plus 4 و 4 الجهة الأخرى تولي عندي moins 4. Après هاد l'écriture هنا بلا ما نمشي ندير هادي نقدر ندير x moins 0 نقدر نخليها غير كوم سا. داكوغ. كاين تبع التلاميذ كيجي يدير هادي كيكتبها هاك x moins 0 au carré plus y plus 3 au carré égale moins 4. دونك حنايا نقدرو نوقفو غير هنا في هاد البلاصة هادي لأنو شنو تنلاحظ هنايا؟ كنلاحظ عندنا هذا بوزيتيف وهذا بوزيتيف وهذا نيجاتيف. بوزيتيف بلس بوزيتيف ميمكنش يساوي نيجاتيف. دونك هذا راه امبوسيبل. دونك نقدر حتى اللي جا هنا وكمل حتى هنا ما كاينش مشكل. مي هنايا انا غادي نفضل نبقى في هاد البلاصه. دونك هادي غادي نحيدها. درتها غير باش تشوفوا راه كاين بعض الكلمات كيوصلونا ماشي سي با كاع. دونك شنو نقول؟ غنكتب هنايا سو كي فو سو كي فو لانه هاد ليغاليتي راه ني با فري ou bien ce qui est impossible. علاش انا دي بوزيتيف؟ كار نقدر نجيستيفي كار هذا راه بوزيتيف وهذا راه نيجاتيف. وسي ميو تكتب هاد لا فراس كار هاد ليكسبرسيون كلها كتب راه بوزيتيف وهذا نيجاتيف وصاد راه تيفهمك شنو قصدتي لي هاديك الساعه. دونك في هاد الحاله نستنتج. دونك نكتب هاد لا فراس l'ensemble du point mx l'ensemble du point mx est l'ensemble vide. L'ensemble vide comme ça. وتنكونوا جاوبنا على troisième cas. بالنسبه للكاتريام كا كاتريام كا il est très simple. هنا اون فوا دير on a غادي تكتب x égale moins 5 plus 3 cosinus θ وهنا y égale 4 plus 3 sinus θ. هادي راه ريبريزونطاسيون بارامتريك ديال الساق. هنا تقول on a voilà et la représentation d'un cercle et la représentation paramétrique d'un cercle de centre moins 5, 4, coordonnées moins 5, 4 et de rayon 3, 3. Donc, la phrase et après donc l'ensemble du point M, X, Y et le cercle du centre oméga moins 5, 4 et de rayon 3. Voilà, ça dit. Donc, ma question, je vais faire la question, et puis, tout le monde va te سي بون. غادي نمشي ليكزارسيس 8 الله يرضي عليكم. يلاه عندنا 14 في هاد لا فيديو 14 مينوت. دونك يمكن لينا نزيدو. بالنسبه لهاد ليكزارسيس 8 شنو غادي نديرو فيه الله يرضي عليكم؟ قال لي déterminer une équation de cercle de diamètre AB avec voilà عطيني voilà سي بون. اذا هنا بغينا نحدو l'équation cartésien, quand ça de l'équation cartésienne bien sûr du cercle. Voilà. Ah, il y a le cercle. Alors, le diamètre il passe par le centre. C'est A, B. Atteignez les coordonnées A, B, voilà, مزيان.
هنا الله يرضي عليكم ملي تيقول لك عطيني ليكواسيون كارتيزيان ديال شي سيركل وعطيك الديامتر وعطيك لي كوردوني ديال ا و بي، احسن طريقه شنو تدير؟ كتاخذ واحد البوان كاين في لو سيركل فين ما خديتيها. مثلا هنايا حنا دي قاعده عندنا فين ما خديتي البوان كاين في لو سيركل ديما هنايا غتلقى واحد التريونغل ريكتانغل، يعني غتلقى واحد لونغل دغوا هنا في هاد البلاصه فين ما خديتي البوان هنايا. وهادي من القواعد اللي شفتهم ميم في الكوليج. داكوغ ملي تتكون عندنا واحد لو تريونغل واحد في لي كوتي ديالو تيكون هو الديامتر ديال لو سيركل، وهداك لو تريونغل تيكون داخل لواحد السيركل راه تيكون ديما ريكتانغل. داكوغ دونك هنا راه ديما كاينه زاويه قايمه في هاد البلاصه. دونك شنو غادي نجي ندير هنا؟ كنجي نكتب سوا ام اكس ايغريك appartient au cercle نسمي هذيك au cercle سي، ونجي هنا ما عاطيني سي دونك سوا سي et le cercle de diamètre AB. غير لو ساين عطينا واحد السميه دونك سوا ام اكس ايغريك appartient سي. دونك ام appartient سي ça équivalent de dire quoi؟ شوف مزيان في هاد لا فيغور تينفع. دونك ملي تحل دير واحد فيغور سامبل غادي يبان لك كلشي. هنا شوفوا ام او ام بي ou bien AM ou BM. كي دايره AM و BM سو سون دو فيكتور اللي هما متعامدين، يعني البرودوي سكالير ديالهم شحال يساوي زيرو. دونك اما ندير AM سكالير BM كيساوي زيرو، ولا ندير MB سكالير M كيساوي اللي عجبك. حنا نديرو AM نخلو M هي الاخرى يعني هي ليكستريميتي فوا BM كتساوي زيرو. من بعد شنو غندير باش نكمل هذا؟ خصني نمشي نلقى لي كوردوني ديال ام ونلقى لي كوردوني ديال بي ام. اي هنا ام شنو هما لي كوردوني ديالها؟ لي كوردوني كناخذوا لي كوردوني ديال ام نقص منهم ا. بالنسبه ل ا لي كوردوني ديال عاطينا شحال 1 2 ياك، ها هي نكتبها ا 1 2 و بي موان 3 1. هما عندي فينالمون انا كتبتهم بهذا الشكل هذا بشكل عمودي. داكوغ فوالا. دونك بالنسبه ل ام نديرو ام هنا باش تبان لينا اكس ايغريك. ام كناخدو لي كوردوني ديال ام نقص منهم ديال ا، نشد اكس ناقص واحد، وبالنسبه لوردوني نشد ديال ايغريك ناقص جوج. شديت لي كوردوني ديال ام نقص منهم لي كوردوني ديال ا مزيان. Et BM de même façon. X moins 3, il y a X plus 3. Ou Y moins 1. Donc, كنكمل على هادي شنو نكتب؟ AM سكالير BM équivalent ناخدو لابسيس ديال هادي في لابسيس ديال هادي زائد لوردوني ديالي في لوردوني، يعني برودوي سكالير اللي تنعرفو كيفاش نخدموه. ناخد هذا نضرب في هذا. داكوغ ها هي اكس موان 1 مضروبه في اكس بلس 3 بلس ايغريك موان 2 مضروبه في ايغريك موان 1 ايكال زيرو. كنديفلوبي و سامبليفو لقيت ليكواسيون كارتيزيان ديال هاد لو سيركل. هنا x fois x c'est x au carré, x fois 3 c'est 3x, moins 1 fois x c'est moins x, et moins 1 fois 3 c'est moins 3. De même façon on a plus y. هنا مادام لي بارونتيز مسبوقين بزايد بلا ما نديرو ديفلوبمون اونتر بارونتيز نديرو ديفلوبمون عادي. y fois y c'est y au carré, y fois moins 1 c'est moins y, moins 2 fois y c'est moins 2y, moins 2 fois moins 1 c'est plus 2 égale 0. علاش ما بغيتش ندير هنا لي بارونتيز؟ لانه كيف قلنا هنا كاينه بليس تكون كانت موا خص ضروري نخلي بارونتيز حتى نديفلوبي ومن بعد نحيدو لي بارونتيز ويتشونجو لي سين. اللي فيهم او كاري غادي نقربهم حدا بعضياتهم. ها هي اكس او كاري بلس ايغريك او كاري. اللي فيهم اكس غنحسبوهم 3 اكس موان اكس سي بلس 2 اكس. اللي فيهم ايغريك نحسبوهم موان ايغريك موان 2 ايغريك سي موان 3 ايغريك. وبقاو غير اللي فيهم اعداد بحال موان 3 و 2 دونك كتكون عندنا موان 1 égale 0. Donc, on a l'équation cartésienne de le cercle et c'est terminé pour cette séance.
Chers élèves, merci infiniment à votre attention et je vous donne rendez-vous la prochaine fois, Inch'Allah, باش نكملوا هاد les deux exercices اللي بقاو لي في هاد la série ونشوفوا une autre série, Inch'Allah. Salam alaikum.